للزقها. انا رح احط لك اياها. تعا حياتي، في تيشيرت لإلك. بالمثل مكتوب هو بال SMS امبارح، خولة تحكي على عزوز وابراهيم، خولة تحكي على عزوز وابراهيم، ويحيى عم يحكي على ميشيل عزي. لا تمزح. والله شوفها، خولة تحكي على عزوز وابراهيم ويحيى حكي، ويحيى حكي. لا لا لا، يحيى حكي ميشيل. لا اخوي مشان الله. خولة تحكي على عزوز وابراهيم ويحيى ويحيى حكي ولا حني؟ حكي. اخوي انت بدك تجيبني مع ميشيل عزي. شو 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 يحيى شو؟ ما مبينة. هلا اذا هن هي حي، اول وحده حي والثانية تي. حني ميشيل عزي. حني. يحيى حي حي. شرف خاص بس مصدق. يحيى خلص خلص. لا يا اخوي لا. اكيد لا. يمكن ال SMS، اكيد عم نطلع على ال SMS، مش نحن عم نطلع على خولة تحكي على عزوز وابراهيم ويحيى. ابراهيم ويحيى. خولة تحكي على عزوز وابراهيم ويحيى حتى ميشيل عزي. يا لطيف شو هالخولة. خولة يا خولة. شو شو هون هون شو؟ بعرف ال SMS، ال SMS تبع الامور تحت. ايش هاي؟ مكتوب خولة عم تحكي على عزوز وابراهيم ويحيى وحتى ميشيل عزي. عم تحكي والله. اي والله. ايه ايه ايه. هي مكتوب. اذا انت تحب ديالا ولا شو واغنية انتو السراس. لا عم يحكوا مع بعض من ال SMS. لا اذا انت تحب ديالا. لا لا لا، في انتو السراس وبغيت اسال اذا انت تحب ديالا، عم بيحكوا مع بعض، بيكونوا عم يعملوا مشاكل مع بعض. بدي اشوف انا، يلا خلصان. والله في SMS. والله في SMS والله. You look nice here. You look very nice here. هاي نوسة. هي ال pose تبع ال digital عملوها. منتدى محمد باشا الرسمي، يا الله. يومان. يومون. يومان. يومان. مان ولا او هي؟ يومان تو يومان. سويتي يصوت حق متعب. حلوين مسجات. يلا يا زلمة خلصونا. في منهم عصينهم حلوة كثير. فيها ناصر. ما كثير حلو لا. مو ما حلو، ما مبين. شوف ده كان as last night. هي نفس اليوم لك، هاي نفس اللقطة. خلصوا. طب ناصر استنى. Remember؟ ليك هي الصورة عم غني معنا. هي بتعرف يا باش اذا شوفوا شوف شوف هي تبع البراميل، تبع البراميل. يعني شو هذا العضلات؟ شفتها شفتها؟ بتجنن. هي شو غنينا؟ لك لما كنا على البراميل والله نسيت شو غنينا. براميل. ناظر لابسين. لك عضلات وليك. ايه شو لما هاي اول ما دخلنا. ايه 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 مزبوط. نورة. اول ما دخلنا بتتذكر كل واحد فينا. شو شو؟ انا كنت موجود بهيدي. هيك هيك. انا رقصت 3 مرات صرت هيدي بس. شو محلى ايدينا كلها رافعين. This is nice. نحن نازلين على الباب. شو هيدي؟ تانيا. شو مكتوب تحت؟ ما تبع مقصود معطوشة، هون بس تبع لقب، مع لقب معطوشة. معطوشة اللي تحت، بس شو عم يصير كنا هون؟ هي على تختي مسطحة. هيدي وين مصورينها؟ هيدي بالبيت، بالبيت بعجلتون؟ عند جيسيكا، بالبيت عندهم بالجبل. غرفة الضيوف. لا هي بغرفة الضيوف عندهم بالبيت، هي هون البيانو. Oh, that's yeah. جيسيكا. No, this. نيس احمد. Yeah. وجيسيكا ما كانت معه. Yeah, yeah, I know. بس But she left early, right? ثاني prime. وهو هو اللي بعده. هو رابع prime يمكن، مش فاكر. خالد او رنا. مين هدول؟ جيسيكا. أيوة. اخوات جيسيكا. مين جيسيكا؟ طيب جيسيكا نجم ستار اكاديمي السنة الماضية. طيب don't change the page.